بارمتنا عم يعمل اكل بلبنان بتكفي وبترجع بتردنا على البقعة، هالمرة عند أساطلي. أساطلي بيعمل جوسز، بيعمل كربونيتد درينكس، وأهم شيء بيعمل بيروت بير. ذا بوتلينج كومباني كيف الأنانة بتتعبى، مشوار ببلش من جوا. بلشنا من معمل فريز يلي هو أول شيء عم نشوف المي وسكر، يعني عم نخلق الكونسنتري السيرب. 100% بيتسقع صح، وبينقل فلتريشن، بيتسقع ليبلش يروح على الميكسينج. كل قنينه بتشربوها هي مبلشه من هون، هيدا المطبخ الاساسي تبعولنا، مطرح عم نحضر كل قنينه، كل البرودكتس تبعولنا، منهم فريز، منهم جوسز، سيروبس. البروسيس ببلش من الخلط، اول شيء تحضير السكر، تذويبه على حراره عاليه وفلتريشن تبعوله. من بعدها كل الادز بدهم ينحطوا بالبرودكت، بيتذوبوا سوا، بينعمل لهم فلتريشن كمان، كل ستيب في فلتراسيون لها. بينخلطوا كلهم بميكسينج تانك ليكونوا ريدي لينبعتوا على التعبئه. قبل هيدي ستيب في عندنا لاب بيعمل فحوصات كامله، بياكد انه البرودكت قادر يروح على التعبئه. وانس وير ريدي بنروح نعمل كربونيشن، يعني بنزيد CO2 لتصير سباركلينج فريز، بنعبيه بالقنينه، بنسكر، بنعمل كايند اوف باسترايزيشن صغيره بس لندفي القنينه، ونرجع نعمل ليبلينج من بعدها ودراينج، بنحط الليبل عليها، بنحط الكود، بنعمل باكجينج، ومن بعدها بتصير ريدي تطلع على السوق. اكيد بعد ما ينعمل لها كمان فحوصات كامله نتاكد انه القنينه قادره تنزل، ينعمل لها ريليز على السوق. لكن بدنا نرجع على السريع، مي وسكر. اوكي. زدنا سكر من برا، هي الشغله الوحيده اللي الانسان بيعملها. الباقي كله سوا عم نشوف اليوم معمل ما فيه حدا، بس هو اوبريشن، هو عم بيشتغل. اوبريشن هلا حاليا عم نعمل ميكسينج للخزانات وعم نبعت على الفيلينج. ستيت اوف ذا ارت بلانت، اكيد كله ستانلس ستيل، بتشوفوا كل الاساطر، كل الخزانات ستانلس ستيل، كل شيء بدق بالبرودكت ستانلس. باخر النهار كل قسطر بيستعمل وكل خزانه بنستعمله بينعمل له فول كليننج لحتى نكون اكيدين انه ده النهار نقلع على نظيف، ما عندنا مشاكل، ما عندنا مايكروبيولوجيكال كاونت، كله يكون جاهز للتقليع على ثاني النهار. حضرنا السيروب جوا، بنبعته لهون على الميكسر، بالميكسر بينخلط سيروب مي مع CO2، هون بصير عندنا كربونيشن للبرودكت كثير فيزيك. طالعة بدري مسقعة، أنا بعبت هلا.
تنوضح الموضوع انه هول القنينه عم ينرشوا من برا، يعني عم يندهنوا من برا، 100%. يعني اللون اللي شايفينه مش هو لون الليكويد اللي جوا، منشان هيك الليكيد اللي جوا هو صار ناتشرال كولوران and less coloring. من فبيبين انه لونها هيك، بس هي من جوا لونها اقل بكثير لانه طبيعي 100%. مزبوط. القنينه اللي شفناها من وقت ما فتنا سكر مي وظهرت بدها تقريبا شي ساعتين، تقريبا هيك شيء. وليتست تكنولوجي بالفتحه يلي صارت اهين بتنفتح دغري. رين كول. اوكي. تخيلوا قديش كبار، تخيلوا قديش عراض هول انجابوا من برا عبور بيروت وتحملوا لهون. هيوج. ستيت اوف ذا ارت. معمل بيرة بعتقد في منه كتير قليل بالعالم مش بس بلبنان. سامعين الصدى لانه ما في حدا عم يتحرك وراي، ما في ولا شخص ورا. تعالوا تفرجيكم من الشعير للقنينه كيف تنعمل هالمعمل العظيم ببقاع لبنان. البرو ببلش انه بنبلش نطحن المول مع مي سخنه اسمه ماشينج لحتى نحن نستخرج الستارتش اللي موجود بقلب المول ونحوله بعدين بالبروينج لبعدين نقدر نعمل فيرمنتيشن بالسي سي تيز بالفرمنتر. عمليه البرو بتاخذ تقريبا بين 6 و7 ساعات حسب البيره يلي عم نعملها نحن، حسب نوع البيره. وبعد هال6 ساعات بيرجع بصير في عندنا الفيرمنتيشن واللاجرينج حتى نقدر يطلع لنا بيره بالاخير، وكل البروسيس كله سوا بده تقريبا شهر 30 نهار بين فيرمنتيشن وبين لاجرينج. بعدين بصير فينا نعمل فلتريشن ونرجع نعبيهم للبيره وبتصير جاهزه لتنزل على السوق. اثنين من الانجريدينتس تبع البيره هن المولتد بارلي وعندنا الهوبس، هن اثنيناتهم بفوتوا بالبروسيس، اثنين انجريدينتس اساس ببروسيس البروينج. وصل المولت على البرو هاوس، بنبلش ميلينج، نطحن مع مي سخنه، ونبلش هون بالماشينج. الماشينج هو لما ننقع المولت مع المي السخنه لنستخرج الاكستراكت. بعد استخراج الاكستراكت حبوب المولت ما عادش لهم دور، بدنا نحن نفصلهم عن العصير. هاي العمليه اسمها لوترينج. بهاي العمليه بتاخذ تقريبا شي ساعه ونص، ومن بعدها بنبلش غلي بهذا الخزان اللي هون حدنا، نغلي بنطلع على 100 درجه حتى نعقم العصير، حتى البتر سبستنسز يعطونا البترنس، يعطونا المروره للبيره، لانه المروره تبع البيره هي شيء اساس. وبعد ساعه غليان بدنا ننقل على الكولينج، ننزل بنبرد من 100 درجه ل 12 درجه حتى نقدر نحط اليست ونقدر نعمل فيرمنتيشن بعدين. بعد ما خلصنا البروينج بدنا نبلش فيرمنتيشن حتى يطلع لنا CO2 والالكوهول اللي بقلب البيره. نحن موجودين هلا بالسيلر، هون محل ما بصير الفيرمنتيشن، وبعد الفيرمنتيشن بصير في عمليه اللاجرينج اللي هي انها مثل ماتوريشن للبيره. هالبروسيس بده شهر، من بعد هذا الشهر بصير جاهزين للفلتريشن، للتعبئه وللقنينه انه تنزل على السوق. هلا كل شيء عندنا هو اوتوميتد سيستم. هذا السيستم بيعمل كنترول للبروري كلها سوا، من وقت البروينج لوقت التعبئه كله اوتوميتد، والعمليه بنتحكم فيها من بروسس مثل هودي اللي موجودين هون حتى. اليوم نحن فول برودكشن، يعني عم نعمل كل شيء بينعمل عنا، عم نعمل بروينج، عم نعمل فلتريشن، عم نعمل بوتلينج. ومثل ما شايف هيدا الشغل هيك بيصير. نحن 3 اشخاص ماشيين هيدي البروري، لانه عن جد كل شيء اوتوميتد وكل شيء سيستم كمبيوتر بيتحكم فيه. نحن علينا بس نعمل كنترول، نتاكد انه كل شيء ماشي مثل ما مزبوط مثل ما لازم، والبقوي السيستم بيتكفل فيه. فيرمنتيشن بدنا نحن علينا بس هلا نزيد اليست والفيرمنتيشن بتبلش. هذا عصير البيره بعد فيه بس قلنا مول مغلي مع مي سخنه وهوبس. مي سكر وشوي المروره تبع الهوبس.
بعد ما عملت بعد ما عملت. بعد ما فيها بابلينج، بعد ما فيها فيزن. 100%. هلا السكر هيدا نحن ما بنحط ادد شوجر، هيدا السكر جاي من الموز. Sweet. يعني نحن ما زدنا له سكر. حلو ريحتها كثير. بعد ما طلعت البيره من البرو هاوس وزدنا لها اليست، بدها تبلش فيرمنتيشن. اذا ملاحظين ببلش يصير في عندنا فوم لانه صار فيها CO2 البيره. بدها تعمل فوم بس نصبها. هيدي تقريبا صار لها 25 يوم يعني رح تخلص. عم نشوف CO2 كونسنتري اكثر. صارت مور ساتوريتد يعني CO2. بين كل الطعمه. اكزاكتلي. في فرق كثير بينها وبين البيره يلي فلتر. هلا بنرجع كمان بندوق الفلتر نشوف باخر مرحله البيره بس الفلتر. بعد الفلتريشن صارت كلير البيره لانه البلسنر بير هيك لازم تكون هالقد كلير لا تقدر تكون بلسنر بير. سو لونها مزبوط، فاتحه CO2 مزبوط. هون صاروا مسقعين. هون مسقعين اصلا بنعمل فلتريشن على المسقعه كمان. بدها كست بزورات وانا باقي هون. اهلا وسهلا فيك. من المولت هونيك 6 سايلوز كثير كبار بينتقلوا لهون على الفرمنتيشن. هيوج. تخيلوا كمية البيرة يعني متعبي واقف كان بيسين اولمبيك. خلينا نسأل 3 أسئلة كل العالم تسألها يمكن. شو يعني هوبس؟ هوبس هو عشبة الدينار، هو عشبة طبيعية، نحن بنجيبها من ألمانيا، دورة إنه تعطي المرورة للبيرة. في كمان نوع تاني من الهوبس اسمه اروماتيك هوبس يلي بيعطي اروماز للبيرة، كمان هو عشبة طبيعية، يعني منه شيء اصطناعي، هي عشبة طبيعية بتنمى مثل العريشة. شو اللي بيعطي لون البيرة؟ لون البيرة بيجي من الغلي، لانه نحن عندنا اكستراكت فيرمنتبل شوجرز بقلب العصير، بس نغليهم بيغمق لونهم. في عندنا كمان شغله ثانيه بنستعمل نحن بلاك مولت للبيره، هو مولت بيبقى غامق لونه، هو كمان بيزيد من لونها للبيره. شو هن المكونات البيرة الأساسية ولازم هول يكونوا بس؟ ما في بيره بلا مي، بلا مولت، بلا ييست، بلا هوبس. هول هن الأساس. او هن الاساس. واو. كل ما ازور معمل برجع بقول الطعم الاشياء هي وطالعه دغري فريش 10 مرات اطيب. مش معقول شو طيب. مش معقول فريش فيري فريش.